يا واش داني يا. سلام. الحلقة تاع اليوم رايحة تخليكم تشوفوا رد فعل تاع ثلاثة فنانين معروفين اللي هما رانيا سروتي، عبدو درياسة وسمير عبدون. الحكاية زوج منتجين كبار من سوريا يعرضوا على الفنانين تاعنا دور في مسلسل مشترك ما بين الجزائر وسوريا. البطل تاع هذا المسلسل ممثل كبير عالمي في هوليود، اصله من الجزائر. يا هل ترى هذا النجم رايح يقبل باش يكونوا هاد الفنانين معاه في المسلسل ولا لا؟ لا تبعوا معنا. فريق واش داني دايما في الموعد، تحضير كبير والسرعة في التنفيذ اللي جعلت المهمة تمشي كما حبينا. وباش نحو الشك بدلنا المكان اللي رايحين نديرو فيه الفخ تاعنا. وما تنساوش لليوم عندنا ثلاث ضحايا على ضربة. حبيت نقول لكم trois en un. اهلا وسهلا، مرحبا استاذ سمير، كيفك؟ الحمد لله. شو بتشرب؟ شو بتشرب؟ جيب لي كابوتشينو وكاس معنا. جيب لي كابوتشينو. لا لا ترى. مدام معلش سامحيني. كابوتشينو وكاس معنا. لا لا راك غلط. تفضل أستاذ. غلطان. تفضل استاذ، اسمح لي. كنا حابين نوري الاستاذ بقية هذا الاخر واحد، هذا اخر واحد عنده 6 شهور. Est dans un bus direction Chicago. On la garde pas. Tiens. C'est l'homme qui a tué Pretty Boy Floyd. Logique que vous l'ayez coincé dans un verger, cette pomme de Floyd. Dites-moi un truc, monsieur Purvis. Le type, celui qui s'est fait tuer à la résidence Chiron. D'après les journaux, quand vous l'avez trouvé, il n'était pas encore mort. Il vous regarde juste avant de s'en aller. Ça vous empêche de dormir. Qu'est-ce qui vous empêche de dormir, monsieur Dillinger? Le café. Vous avez l'air très sûr de vous, monsieur Purvis. Vous avez quelques qualités. Probablement pas mauvais de loin, surtout si vous avez l'avantage du nombre, mais de tout près, face à face. Quand le type va mourir, là, ici, maintenant. J'ai l'habitude de ça. C'est pareil, vous. Au revoir, monsieur Dillinger. On se croisera quand j'aurai repris la route. Vous ne la reprendrez pas. شفت الفيلم وشفت صراحة اللي كان مازال بزاف. الاخ سمير عبدون ممثل جزائري وراح يلعب في في الفيلم حيلعب الفيلم معنا. اللي مخرجه محمد واللي بده يلعب فيه اخوه. يلعب الدور تاع مع اخوك. مع اخويا. هل تراه هو على باله بلي راح يلعب معاه؟ احنا طبعا هذا كلمة المخرج حكى لنا انه اللي خيروا الدور الثاني بعد دور البطل انه هو حيكون سمير عبدون. بس هنا كاين مشكل، الادوار اللي لعبوا، الادوار الرئيسية اللي لعبوا معاه لازم يكون على باله واحد بواحد، وجاب لي ربي هو ما على بالوش بلي حتلعب معاه. كيما انا ما على باليش بلي حلعب معاه. بصح هو اللي خير الاشخاص اللي لعبوا معاه. هذا في امور عفوا ممكن يسمح لنا. صح هذا دور من ادوار رئيسية. اكيد دور رئيسي. هل ترى خويا على باله؟ قلت الحاكم؟ هذه الاستاذ حكيم والمخرج يتفاهموا مع بعض، يعني احنا المخرج اعطانا كلمة. ما اتصل فيكم استاذ محمد؟ لا. خويا العزيز تجزيري. لا كده c'est bon. لا دوك كاين مشكل. وحبيت نفهم انا واش المشكل انه لازم دوك ناخذوا رايه باش نشوفوا لا تلعب معاه ولا لا. c'est normal لازم. سمحوا لي نعيط له. ما في مشكل، لازم خذ نعيط له راحتك. parce que يا اخي ما قلقتكش. OK انا المسلسل تاع محمد، محمد عزيزيه على الادوار، parce que كاين الدور اللي يلعب خوك ما باليش ولا على بالك شكون راح يلعب. كاين ممثل عيطوا له دوك راني معاهم. صح. اسمح لي استاذ، انا عندي خدمه، جيت ننسق معاهم ونروح، ومن بعد هادو الامور تفهموا عليهم من بعد، ماشي قدامي. انا ماشي مهتم. لا لا، مدام، مستحيل انت. سوء تفاهم. ولا انا ما عندي، انا ما ندخلش في هذه الامور. انا جيت نتعرف على الناس، نتكلم معاهم، ومن بعد هما يقرروا، يعني ماشي مشكل، ماشي مشكل. سمير عبدون، شفتو déjà. ايه، وش لعب؟ يعرفوا. امتحان صعب، امتحان. امتحان صعب. امتحان صعب. امتحان صعب. ايه، هو امتحان صعب. اسمحوا لي، اسمحوا لي. شو تشربي يعني؟ صح، كيفاه نديروا درك؟ كاين مشكل. قال له si mon frère est d'accord pour qu'elle elle soit هكا بلو، قال له استنى، يعني problème، je vois là. اسمح لي، انا جيت نناقش مع الناس ونروح، ومن بعد décider شكون يقول لي، ماشي قدامي يجي. Seulement انا مش عارف، حكاية شوية داخله بعضها شويه. هو عدم عدم تنسيق. نتكلم جزائري عازف، نفهم الجزائري. تسمى شغل مانيش موالف نخدم هكذا، موالف نخدم avec des je sais pas. Bon معليش، c'est pas problème. Non, dans la logique des choses، المنطقي، مش هو منطقي، المخرج هو اللي يتعامل. هذا انا بعرفه. الفنانين تاعنا بداو يتقلقوا على ال manager تاعي، c'est normal، هو قاعد يدافع على السمعة تاعي. صح، انا tellement قلبي حنين، قلت له شوف لهم كاش حويجه هكذا يلعبوا معايا، هادو راهم ولاد البلاد. محمد عزيز. اسمح لي سي سمير، بالك زعلتك ولا ما زعلتنيش خويا، علاش؟ Parce que بالك كنت direct معاك، normalement كلام كيما هذا ما نقولوش قدامك. تا واش direct؟ كي قلت واش راني نهضر، سامحني. شكون؟ لا، خوك هو اللي خير. انا. اي، دوك ولا قبل المخرج، خوك هو اللي خير، هو اللي خير. شو رد عليك؟ شو رد عليك؟ والله قال لي كاين دور واحد اخر، حب يعرضوا عليه، قال لي يناسبه، parce que كي قرا سيناريو قال لي يناسبه واحد الدور خير. شو هو؟ خير من الدور هذا اللي خيره محمد. الدور يبدا في بداية الفيلم قال لي. بداية الفيلم. فيلم تخرج غريب ده الفيلم، يكون في ال bâtiment، يكون في العمارة، يكون ناس يداوسوا معاه، يعني الدور الاول شوفوه خارج من bâtiment، من عمارة يا اخي. يموت في الفيلم، غير يبدا الفيلم يموت. اول ما يطلع يموت. غير يخرج من bâtiment، parce que طيح عليه فريجيدار. ايش فريجيدير يعني؟ ثلاجه. وشكون يرميها؟ يرميها ال premier rôle اللي هو اخي. اخوك. ومن بعد الحكاية اللي يلعبها اللي يموت. اللي يموت، هو اللي يكمل اسمه. خوك هو المخرج ولا محمد عزيزية هو المخرج؟ تخرج ومن بعد تطيح عليها فريجيدار. السؤال عليك برا. Pardon bébé. مدام، بس انت الاهم انك تقرا السيناريو، صحيح، بس احنا لسه في مرحلة بننقي الممثلين يعني. سمحيلي، مانيش مآمنة، مانيش مصدقة. لا، هيك اختلف الحكي كله، يعني انت لازم تكوني اخت البطل. لا لا، ما على باليش اصلا اخت البطل وشنو هي الشخصيه، وهذه اللي طيح عليها الثلاجة ما نعرفش باليش أصلاً. مش مشكل، انا ممثلة نلعب كل الادوار، ما عنديش مشكل. لا، تفهموا بيناتكم، تفهموا بيناتكم. حكيم سألته. سامحني، هو تفهموا. انت سالت سؤال. سالت لي سؤال. ولا هو المخرج؟ قلت لك خويا ماهوش المخرج، خويا c'est le premier rôle حكيم، راهو دوكا ما باليش ولا شفتو، راهو في هوليوود. فريجيدار. صح، فريجيدار ماشي تاع الصح يعني، parce que انا في الجزائر بالك صح يرموا عليكم des frigidaires تاع الصح يقطعوهم ولا؟ صح، لا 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 لا، c'est مش يرمي عليك فريجيدار، كي يرمي عليك فريجيدار معليش، بصح كي يديرك في الفريغو اللي voilà. يغني ولا لا؟ شوف، ما فيش مشكل، شوف. مانيش كيش يقولوا مضطرة اني نسمعه ولا مانيش مضطرة نتحمله، انا ما جيتش هنا، فهمتني؟ مش لا، مش مشكلة، انا ما نعرف ولا مش مشكلة. بس فرصة كبيرة. وانا ما عنديش، وانا لا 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 لا، انا ما عنديش مشكلة اذا ما لعبش ولا لعب، كيف كيف. نحن هلا ما بنحكي شيء لبين ما يجي استاذ محمد عزيز، هو يحط النقط على الحروف. هو على كل حال يحب يشجع المواهب الشباب. الله يخليك. Surtout les Algériens. قال لي surtout ولاد البلاد. يعطيك الصحة. وهذا الدور راح يكون لك شرف كبير كبير كبير. ان شاء الله يا خويا. S'il vous plaît, allez. قول له يرحم باباك، قول له يقبلني، قول له يقبلني. Bon اسمعي، شوفي انا نخدم. احنا معليش انا نخدم. نضحك. معلش انا محرج. لو قول له من فضله يوافق. احنا بنحاول نرضيك. عندي شرط قهوة و خويا بيناتنا عيش. والله صح، والله راني نهضر باش واحد يخدم. بيناتكم. لا لا لا، اسمع، هادو هم حاكمين le casting، ما عندهم حتى دخل. Déjà انت ثاني ما عندك حتى دخل، معليش. واحد تشوف مع l'acteur يخدم ما يخدمش، يسيني ال contrat تحبس تما هذاك يا خويا، هذا ما كان. ما تعرفش خدمة ال manager. ما نعرفش خدمة ال manager يا خويا. عندك manager؟ سمير. ريح والله غير تريح. سمير. حلفت لك والله غير تريح، حلفت لك والله. سمير. ريح. ريح شوي. Vous êtes très gentil. على بالك راح تخرجني من واحد المأزق، راح تفرج عليا، نتعرف في الخارج من خلال اخوك. على بالك هذا ال bébé لو كان يسمعك يخرج يفرح، يولي شرف كبير بالنسبة لي. ممثلة هايلة استاذ. امه راح تشارك مع اخوه. انا ندير قد ما الله يعيشك، الله يجيك، يعطيك ما تتمنى. مش عارف est-ce que ندير le générique du film نظن ال générique ولا يعني جيت على حاجة كيما باش جيت باش نمثل طيح لي. نقدر مثلا نقدر انا نعاون. لا، لا، شوف. لا سامحني. والله سامحني. نقدر نعاونك مع خويا هذا حكيم. الله يحفظك. يشوف كيفاه تموت في الجدال، ومن بعد نسيو كيفاه انا نشوف نحللوا كيفاه تغني الموسيقى تاع ال générique لا. Début. لا. سلم لي على اخوك. الله يسلمك، هو ثاني كان يسلم عليك. سلم لي عليه. تفضل. Parce que انا كان شغل هو انا إيه. فهمني شغل هو انا. اساسا انت كنت تفهم ضحكت من قلبي والله، ما راني زعفانه، راني مستغربه، راني مش مصدقه. الفنانين تاوعنا زعفوا كي قال لهم ال manager تاعي طيح عليكم فريجيدار في الفيلم، عم بالهم سهلة. انا باش لحقت لعبت مع جوني ديب حتى رمى عليا بيتاغاز، وهذا هو ثمن الشهرة. سلام. انا قلت justement نخلو هذا واش فيه هذا سيجار. Déjà في الاول كي درت له هذيك الهده تاع oui d'accord cappuccino، انا je croyais باللي راح يرياجي، يتبسم، يضحك، سمحي لي madame، normal لا. ومن بعد زاد كمل فيها، non ما يقبلش ويقبل، وقلت له اسمح لي انا ما عندي حتى علاقة معاك. قلقني ال personnage parce que انا حبيت نروح خلاص، قلت له ما نخدمش. وين تشكيت تاع الصح c'était l'action تاع le film، parce que le film نعرفو، الفيلم نعرفو مليح، alors هذاك l'acteur ما شفتوش في الفيلم كامل، بعد قلت non. قلت بالك كي نقرا سيناريو تبان لي l'avant événement، حاجة une histoire، un flashback، قلت بالك ما فيها عفسه، ما قال لي non، تدخلي وتموتي. انا بزاف يقتلوني خي في les films algériens، قلت هيا نكمل عليها ونشوف. في ال montage il était presque la même مع le film، قلت انا باش non، قلت sûrement مالا هذه l'action انا راتيتها ولا السيد هذا راتيتها، alors باقي راسي يخدم. هذاك واش حيرني، حب يساعدني، يعطيه الصحة على كل حال.